الناس اللي عندها ملايين المتابعة في les réseaux sociaux، mais كيما نقولوا حنايا بين قوسين ما تقدرش تعمر قاعه. صعيبة هذه. كيفاش ما سمعت؟ يعيط لهذوك les abonnés هذوك. parce que كاين بزاف ناس اللي تشريهم. ça arrive des fois يجيك واحد هكا يجيب لي اغنيه، هذه بيناتنا هكا، نعرف انا des chanteurs هكا وما على بالهم، يعرفوا رواحهم. هيا يجي يخرج هكا un clip ولا يقول لي على بالك انا 300 من هذا من مليون، بصح كي يدير حفلة غير هو و la famille تاعه، صحابه هكا، وين راهم هادو 300 هادو؟ زعما انا عندي هذيك ما بغات تقول والو تاع غير تا وصحابك هكا وكل شيء. طاب ولا انا نعرفكم كاع، نقول لك انت يا partagez، ما ماركيتوش هذه، partagez، كثروا منها شويه. وطاقيني. ولا ايا partagez partagez، شو partagez؟ نبيعوا الدلاع؟ تعرف تغني يجوك الناس، ما تعرفش تغني ما partagez. هذه ما نبارطاجيش يا خويا، والله كيما نبارطاجي؟ زعما كي يجيك واحد السلام عليكم، بارطاجوا معايا هذا الفيديو وكثروا هذوك صحاب. هذا ليس امر، كيش يقولوها؟ ليس واه واه. زعما مانيش يقول لك نامر زعما فيك. quoi؟ لازم. زعما يقول لك بخاطرك، زعما انا ما رانيش نامر فيك. يجي تلقى واحد صباح يدير هكا فيديو يشرب قهوه، يقول لك ولا كنت تشوفوا راني ناكل في الحليب، راني انا شو دخلني فيك؟ تتصور مع كبش ولا مع خالتك ولا مانيش عارف انا، وانت كيف.